आवाज के नहीं लगा लगे दुआ के नहीं मुझे दुआ आवाज वर के आवाज दारा का स्पिन तार दे पसी शरियार मुली से कदा करावाला तापिन रावाला केने लगे दुआ की केने अब्बास केने यार केने قريب केने يلا بخير بس خير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا الله طولت خير كذا شكم مجمع غلبة خير ثم وخير تسيبه قرده طول بخل مقاصد شكل کی کامیاب قرده الله دين الدنيا دعا خستك اللهم حسن مرادنا لكن توك رغلي دي لغي جسد نتيجة باشديك بالمعنى دي على طول حفاظتك إله العالمين طول خير ورك الطالبان بعمل عالمان وقرده إله العالمين الطالبان طول بعمل عالمان وقرده إله العالمين طول خير ورك يا الله من الشرد أشتار نور صادق هذه फिर से जमीयत तरफना मौलाना से भर्ती चौधरी के الله كامياب آمين آمين كامياب شيء مودي سيبو जमीयत तरफ मौलाना الله كامياب الله آمين يا الله نشكر الله خير وليس फिर से तदवो خير ما يسوى أنا خير ذلك آمين فطول مرغب تقدم خير ذلك الله تعالى شريع المقادير طول كامياب وقرده اللهم أحسن مرادنا फिर से भी मदरसे तुम दो के الله كامياب وكي أستاذان وكي خير وكي يا الله ذكرنا بشرنا وقتل وصابه اللهم أحسن مرادنا اللهم حسن مرادنا ويسر امورنا بجاه حبيبك ونبيك ورسولك النبي الامي صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما اللهم امين